صباح الخير والفل والياسمين، صباح الحب، صباح التقلاله. نصبح عليكم دائما التقلاله. J'espère que vous allez bien وتكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا رقدتوا مليح ونمتوا مليح. انا ça va الحمد لله، رقدت بلا migraine ونمت بلا migraine. À part ça الحمد لله tout va bien. نوض تاع 6:30 تاع الصباح، حبكم راسي ما حبش يحبس، قتلني. ومن بعد ديك عاود بالسيف ما عاود رقدت، ومن بعد عاود نضت vers 11h30 je crois، ونوض زعما راسي ça va. امبارح شوي شربت دواء، واليوم الصباح شربت دواء تاع الراس هكاك ما عاونيش بزاف، mais bon الحمد لله دوكا ديك je vais mieux. نوض درت قهيوه، رفدت الفراش، حليت تواقي، هويت الدار، j'adore نهوي الدار. ودوكا ديك راني نشرب قهيوه وجيت نطلع عليكم. عندي اليوم une très très longue journée، لازم ندير بزاف عفايس و ما كيفاش je vais organiser ma journée. كنت راح نورغانيزيها من الصباح ربي، mais شتو شقيقه، genre c'est ça la vie d'une migraineuse. تقدرش دير programme، وكي ندير programme تجيني la migraine. Mais bon الحمد لله على كل حال، هكا ولا اكثر، انا toujours ما نقول هكا ولا اكثر، الحمد لله الحمد لله يا ربي. المهم الصحة تاع الصح. ال migraine انا علاش فات تقلقني صح ال migraine في حياتي، mais chaque fois نشوف عباد مساكن مرض ولا نقول الحمد لله، genre الحمد لله جاتني في migraine ولا anémie، عفايس هكا يا خفاف، que عفايس واحد اخرين اللي genre vraiment يعطلوك باش دير عفايس في حياتك، ولا مساكن كاين عباد ما يقدروش يمشوا، ما يقدروش يشوفوا، ما يقدروش يسمعوا. Donc الواحد لازم دائما يقول الحمد لله والحمد لله على كل حال. Donc نحمدو ربي ونشكروه. Sinon الحديد تاعي تكسر لي كيما شفتو la dernière fois، وما رحتش شريت واحد اخر parce que ما عرفتش وين نشري هنايا، وعجزت نهبط الحاميز parce que داك شريتو من الحاميز، il était bien الحق تاع ربي، vraiment il était top. Du coup ما عنديش حديد، راح نسلف من عند صاحبتي. وعندي حوايج لازم نصورهم، وراح تلحقني اليوم واحد la box، j'ai pris des articles من عند une marque 100% algérienne، trop hâte. من بعد كي توصلني نبارطاجيها معاكم. 100% algérienne، genre même ال tissu تاعهم made in Algeria، الخياطة made in Algeria، القفالي، كلش كلش كلش، les détails كامل made in Algeria. Genre trop hâte باش نبارطاجي معاكم parce que ça fait plaisir toujours à chaque fois partager des trucs تاع الجزائر.